عسلامة، مرحبا بكم الناس الكل اللي تابعوا فينا في عسلامة TV. احنا اليوم في السلطنية صفاقس، وين باش نحكيو مع سي منير قيرات على هذه المخارق باللوز، ابتكرها عنده 14 سنة، حاجة ياسر بنينة، الناس تجي من كل بلاصة باش تشريها. سي منير عسلامة. يسلمك، عسلامة. لاباس عليك؟ الحمد لله. اي سيدي، احكي لنا على المخارق باللوز. مخارق باللوز انا ابتكرت فيه وحدي، نعجن ديما، جربته بالفستق، فهمني، لقيته يتكلف ياسر على المواطن. صار حبيت تعملوا بالفستق لقيته يتكلف برشا. لقيته يتكلف برشا على المواطن. مشيت باللوز، عملت عجنه باللوز وحدها فقط، لقيتها ناقصه، زدت جلجلان وحدي. نجحت. نجحت. ولات بنينه ياسر بالجلجلان، والجلجلان مقلي ماهوش جلجلان ني. فهمني، لقيتها نجحت، لقيتها طعمتها خارقة للعاده، ونعرف الناس الكل كيف بها ياسر، فهمني. ويجيو من كل بلاصة في صفاقس ظهر لي. تاريخ كبير. فهمني، محل هذايا التاريخ. هذه الصنعة ورثتها على الوالد. انا ورثتها على الوالد الصنعة هذه، فهمني، وحفظت منه، حفظت من عنده المخارق والزداديه. اسمع، قلت لي انت هذا اللي طيبوا فيه الكل نحاس. كله نحاس. لا كله نحاس، راك تشوف حتى المعون اللي غطس عليه كله نحاس. كله نحاس، معناتها صحي 100%. صحي 100%. اسمع، والمخارق تعملها هنا في العسل، لا؟ تاع طول. في العسل. واضح. فهمني، directement تطلع من الطاجن من هنا ترمي في الشحور، فهمني، في وسط العسل. وانت دورك لهنا ظهر لي تغطس العسل، لا؟ اي نغطس المخارق حتى لين اي. ثم وقت معين تقعدوا في العسل ظهر لي؟ اي عندنا spécial. حضر العجنه تاع اللوز وهي تقليد. انا قالوا لي يا جماعة، قالوا لي العجنه تعملها كان انت، سر المهنة كان عندك. المهنة كان عندي انا، هذيك من عندي انا. واضح، يعطيك الصحة. يعيشك. بخلاف المخارق باللوز اللي نلقاهم بحذاك، شنو نلقاو اخر عندك؟ تلقى عندي المقروض بالحلقوم، فهمني، الفطاير في الليل، الفطاير والسفنج، بريكه بالعظمة، فهمني، كل تلقاهم في الليل. هذا بعد شق الفطر نخدم حتى 3 نتاع الصباح، والسحور والفطاير. واضح، ممتاز جدا. باهي هاي سيدي، كيفاش يغطسوا الدنيا هاي؟ مش نوريك ال spécial هذا ناقص عسل. هاو كريتو هكا ونهزوها في ساعة، إذا ما يباتش فهمتي؟ هذا يتاكل بعد شق الفطر ولا في وسط شق الفطر، حتى بكويس تاي يخضر، حتى بكويس تاي يخضر يمشي شيء كويس. كويس تاي مع المخارق يمشي عسل. ما يبيتش، هيك ما يبيتش، لا هيك المبقص ما يبيتش. الكبير يقعد كبير، وسعيد قيرات من الاولين هذاك، من الزمان هذاك، صلي على النبي عليه. ولده سي منير تو. وربي يحفظه وربي يبارك له ان شاء الله ديما من احسن الى احسن. تجي على المخارق هذه؟ هذه كل معلمك، المعلم يقعد معلم، والله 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 يا سعيد يا معلم، يا معذبهم بالقياس وبالميزان. عينه ميزان. خبره نتاع صنعه، مصلي على النبي قداش من سنة، فهمني، لازم الواحد يحفظها، تطلع، فهمني، تعمل حاجة وحده تجي تلقاها في الطاجن يخرجوا كل اخوه. 5 وخميس عليك.